يتسبب التدخين في إتلاف الشعيرات الصغيرة المسماة بالأهداب التي تبطن مجاري الهواء وتبقيها نظيفة، حيث تقوم تلك الأهداب بالتقاط السموم التي في الهواء المستنشق وتحركها نحو الفم لمنعها من الوصول إلى الرئتين. بعض المواد الكيميائية في دخان التبغ الفورمالدهايد والمواد الكيميائية الأخرى تشل هذه الهياكل الحساسة المسمى بالأهداب وتبطئ من حركتها وتقلل من طولها وتجعلها غير قادرة على التقاط السموم، ما يسمح بدخول السموم إلى الرئتين حيث تستقر وتسبب التهابا وتغيرات في مجرى الهواء. ونظرا لعدم تعرض تلك الأهداب للدخان أثناء النوم تبدأ في إصلاح نفسها، ولكن لفترة وجيزة وبدرجة محدودة، ما يمكنها من العمل والقيام بالتقاط وإزالة بعض السموم المتراكمة على الرئتين في الليل، ما يؤدي